السلام عليكم وأتمنى لكم بخير وعلى خير and welcome back to my channel English with وسوف. درس اليوم إن شاء الله سيكون مختلف عن الدروس السابقة، بحيث اليوم سوف نقوم بتعلم اللغة الإنجليزية من خلال مشاهدة الأفلام. فقد قمت باختيار مقطع من فيلم Ford against Ferrari، وسوف أقوم بتحليله وشرح معنى كل كلمة وكيفية نطقها. هذه الطريقة سوف تساعدكم بشكل هائل على تحسين مستواكم في النطق وتعلم معاني كلمات جدد. لذلك فمن الضروري مشاهدة هذا الدرس حتى النهاية. Think again. This isn't the first time Ford Motor's gone to war in Europe. We know how to do more than push paper. And there is one man running this company. You report to him. You understand me? Yes, sir. Go ahead, Carol. Go to war. Thank you, sir. Think again. Think again. معنى كلمة think هي فكر. Think again بمعنى فكر مرة أخرى. Think again. Think again. ومن حيث كيفية نطق TH فقد قمت بشرحها في أحد الدروس السابقة، سوف أترك لكم الرابط أسفل الدرس. This isn't the first time Ford Motor's gone to war in Europe. فلدينا this isn't the first time، فلاحظوا كيف قام بنطق هذه الجملة. This isn't the first time. فتلاحظون أنه قال this isn't، فهنا سنقوم باستعمال ما يسمى بالcontraction أو الاختصار، وسوف نقوم بإزالة أو، وهنا سوف نقوم بإشتراك is مع n، فسيصبح لدينا this isn't وليس this is not، لأن native speakers أو Americans لا يقولون this is not the first time، بحيث تلاحظون أن طريقة النطق هي طويلة وغريبة، فهنا يقومون باستعمال الاختصار بحيث تكون طريقة النطق سلسة وسهلة، فنقول this isn't the first time. This isn't the first time. first time بمعنى المرة الأولى، فلاحظوا كيفية نطق هذه الكلمة. The first time. هنا قام باستعمال ما يسمى باللينكين، واللينكين هو الربط بين الكلمات، وأيضا قمت بشرحه في أحد الدروس السابقة. فهنا تلاحظون أن first تنتهي بالتي و time تبدأ أيضا بالتي، فهنا يعود القول first time سوف نقوم بربط كلتا الكلمتين بالتي واحدة ونقول first time. First time. This isn't the first time بمعنى هذه هي ليست المرة الأولى. Ford Motor's gone to war in Europe. Ford Motor has gone to war in Europe. فلاحظوا كيفية نطق هذه الكلمة. Ford Motor، ففورد هي شركة فورد Motor، فكلمة motor تعني محرك، ولاحظوا كيفية نطق هذه الكلمة. Ford Motor's gone. فتلاحظون أنه لم يقل motor ولكن قال motor. Ford Motor's gone. فهنا تي قمنا بنطقها على أساس أنها دي، وهذا ما يسمى في اللغة الإنجليزية بالفلاب تي. فالفلاب تي هي أننا عندما تأتي تي بين two vowels تنطق على الشكل دي. فهذا الدرس أيضا قمت بشرحه في أحد الدروس السابقة، سوف أترك لكم الرابط أسفل الدرس. هنا سوف أقول motor وليس motor. Ford Motor's gone. ثم بعدها لدينا Ford Motor has gone، فالفعل هو go، والفعل go بمعنى ذهب، وقد قمنا بتصريفه في present perfect. present perfect يستعمل عند التحدث عن شيء أو حدث معين حدث في الماضي ولا نتذكر وقت أو زمن حدوثه، ففي هذه الحالة هو يقول أن Ford Motor has gone. فهنا لاحظوا كيفية نطق has. Ford Motor's gone. فتلاحظون أنه قال motors. Ford Motor's gone. فهنا سوف نقوم بالاختصار، وسوف نقوم بإزالة H و I، وسوف نحتفظ فقط ب S، و S سوف تنطق على الشكل Z.
فالاختصار أيضا نقوم باستعماله من أجل جعل طريقة النطق سهلة وسلسة. فهنا سوف نقول عوض القول Ford motor has gone سوف نقول Ford motors gone. Ford Motors gone to Ford Motors gone to Ford Motors gone to. ثم بعدها لدينا to war. to war to war فكلمة war تعني الحرب. to war in Europe. in Europe. This isn't the first time Ford Motors gone to war in Europe. فلدينا This isn't the first time Ford Motors gone to war in Europe. بمعنى أن هذه هي ليست المرة الأولى شركة فورد ذهبت فيها إلى أوروبا من أجل الحرب. We know how to do more than push paper. فلدينا we know how ف we know فكي هو حرف silent أو صامت ولا ينطق. We know how to. قمت بالتكلم عن الحروف الصامتة أيضا في أحد الدروس السابقة. الفعل to know هو أن تعرف. we know بمعنى نحن نعرف. we know how. كلمة how تعني كيف. how to do فالفعل to do معنى أن تفعل. we know how to do بمعنى نعرف كيف نفعل more than push paper فالفعل to push بمعنى أن تدفع. push. We know how to do more than push paper. paper هي ورقة. We know how to do more than push paper. هذه الجملة هي جملة مجازية ومعناها أنه في هذه الحالة رئيس شركة فورد يخبر هذا الشخص أن شركة فورد هي شركة قوية ولديها خبرات وقدرات على بناء أفضل وأسرع السيارات، وخير ذلك أن فورد قد شاركت في الحرب العالمية الثانية وساعدت أمريكا على الفوز في الحرب. And there is one man running this company. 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 And بمعنى و باللغة العربية أداة حرف جر. There is one man. and there is one man بمعنى هناك فقط رجل واحد. one man بمعنى رجل واحد. and there is one man running فالفعل هو run فهذا الفعل لديه العديد من المعاني. ففعل to run يعني مثلا أن تجري أو أن تسير. فهنا لدينا there is one man running this company. And there is one man running this company. فهنا يريد القول أن هناك رجل واحد هو الذي يقوم بتسيير هذه الشركة. فهنا في هذه الحالة هو يتكلم عن نفسه فيقول له أنا هو الشخص الذي يتحكم ويسير هذه الشركة. You report to him. You report to him. You report to him. فالفعل هو report ورeport بمعنى أبلغ أو أعد تقرير معين. فهنا يريد القول أنه إذا كان أي شيء مهم أو أي حدث وقع في الشركة فسوف تأتي وتخبرني به وتعد تقرير كامل للحدث. هنا أيضا سوف نقوم باستعمال اللينكين والربط بين كلتا الكلمتين. فلدينا report تنتهي بالتي والتو تبدأ بالتي. سوف نقوم بدمج وربط كلتا الكلمتين بالتي واحدة فنقول You report to him. You report to him. report to him. report to him. فاللينكين بكل صراحة هو سهل جدا وسيساعدكم على تحسين مستواكم في النطق بسرعة. You understand me? فهنا لدينا السؤال وقال له Do you understand me؟ فهذه هي الجملة الرئيسية أو الأصلية ولكن هم قاموا بإزالة do. ففي أمريكا في بعض الأحيان يقومون بإزالة do فقال له You understand me. You understand me? بمعنى هل تفهمني؟ فالفعل understand يعني فهم. Do you understand me؟ بمعنى هل تفهمني؟ Yes, sir. فقال له Yes sir. Yes sir. نعم سيدي.
Yes, sir. Sir تعني سيدي. Go ahead, Carol. هنا لدينا go ahead. Go ahead. فلاحظوا كيفية نطق هذه الكلمة. Go ahead, Carol. فعندما تقول go ahead بمعنى اذهب. Go ahead Carol. فاسم هذا الشخص هو Carol. فلاحظوا فقط كيفية نطق هاتين الكلمتين. Go ahead, Carol. فهنا كما تلاحظون قام أيضا باستعمال اللينكن وقام بربط كلتا الكلمتين باستعمال الوا. هنا أيضا قام باستعمال اللينكن، فهنا لم يقل go ahead ولكن قال له go ahead. Go ahead, Carol. Go ahead, Carol. go ahead. فتلاحظون أن النطق هو أسهل عندما نقوم باستعمال اللينكن والربط بين الكلمات. Go to war. ثم لدينا go to war. go to war. فالفعل go هو ذهب، وكلمة war تعني الحرب. go to war. اذهب إلى الحرب. Go to war. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. شكرا سيدي. Think again. This isn't the first time Ford Motors has gone to war in Europe. We know how to do more than push paper. And there is one man running this company. You report to him. You understand me? Yes, sir. Go ahead, Carol. Go to war. Thank you, sir. بكل صراحة هذا الفيلم هو فيلم رائع، فأي شخص يحب السيارات فأنصحه بشدة بمشاهدة هذا الفيلم. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى أنه كان مفهوم ونال إعجابكم. كالعادة إذا كنتم غير مشتركين في القناة فبليز سبسكرايب to my channel مع تفعيل الجرس من أجل أن تصلكم جميع الدروس المقبلة. يمكنكم أيضا مشاركة هذا الدرس على فيسبوك أو مع أصدقائكم. في حالة كانت لديكم أي أسئلة أو ملاحظات يمكنكم دائما مشاركتها معي في التعاليق، وأراكم إن شاء الله في درس مقبل يوم الأحد.